السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله، وش الزين يا ابو هيثم. اليوم جايب لكم كروان ذكر هولندي متكلم، شرط صحة ونظافة وريشة ما شاء الله تبارك. الطير أليف، شوفوا على طول يطلع لي. وين اللي يبيله كروان متكلم؟ ترى عندي له مقاطع واضحة. عنده سلام عليكم، عنده ويوي بابا جاء، شوفونه ما شاء الله أليف. شوف ما شاء الله. وهذا الداخلي ترى ها على طول يطلع لي. شوف ما شاء الله تبارك. وين اللي يدور الزين يا ناس؟ احنا ما نجيبكم الشيء الزين. شوفوا شرط ذكر هولندي ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الزين ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. ننزل شاطر.